يا هلا وسهلا فيكم. تسليم الدامة. تسليم الدامة من الدامات الغامضة التي تحصل في اللعب. يصير فيها انك تسلم الدامة في سبيل انك تقطع دامة الخصم وتطلع دامة ثانية. شوفوا معاي. دامة للمرحوم محمد المرعبي. مجبور يتبع الزود. تسليم دامة عن طريق دامة الست. بعدها يسلم الدامة. تسليم دامة للحاج محمد علي الداعوق. بعدها يسلم دامته. وياخذ هذا المقص. وياخذ الشوط. تسليم دامة للأستاذ شادي. بعدها يسلم الدامة، ياخذ دامة الأربع. وصار هذا الإخراج. لعبة رائعة من ألعاب تسليم الدامة. سلم دامته. تسليم دامة للأستاذ شادي. يسلم دامته. تسليم دامة أيضا للأستاذ شادي. طبعا لما ياكل بالدامة طب هني عشان لما يسلمه وقف هني دامته ويقص وياه. دامة جميلة أيضا للأستاذ شادي. سلم الدامة ويقص وياه. ويقول دامة. لعبة للأستاذ والبطل اللبناني حسن دعموش. لاحظوا معاي هذه الوضعية، هذه دامة حسن دعموش، يعني ما له مكان تقريبا، يعني بعد كم لعبة راح تنقطع الدامة، لأن أوجد فيها لعبة تسليم دامة جميلة. يسلم الدامة، بعدها يتبع الزود ياكل بالشيخ. بنهاية هذا المقطع نكون قد انتهينا من جميع أبواب الدامة التي تحصل في أواسط اللعب، من بعد ما شفنا الفن في البيروتية وجمال الدامة في القاسمية وغموضها في الطرابلسية. إن شاء الله راح ندخل في نهايات اللعب من بعد ما أخذنا تقريبا 28 إلى 29 باب من أبواب الدامة التي تحصل في أواسط اللعب، ابتداء من دامات الأربع وانتهاء بهذا المقطع ألا وهو تسليم الدامة. إن شاء الله راح يبقى لنا فقط الحملة والدقة، وراح نشوف الفرق بينهم لما يكون الحطب من 7 ل 7 إلى 3 ب3. مع السلامة.